السلام عليكم. واش راكم؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. وصفتنا لنهار اليوم هي بسبوسه بحجم عائلي، غير بيضه واحده من اروع ما يكون، تجي مشربه بنينه، ما تقولي عليها قلب اللوز، ما تقولي عليها بسبوسه. قبل ما نبداو ونصليو على النبي عليه افضل الصلاه والسلام، بسم الله. نبداو على بركه الله بمقادير الوصفه. اول حاجه نبداو بالشربات. نديرو كاس ونص سكر تاع الكاس 220 مليلتر. نديرو 3 كيسان ماء. نديرو شريحة الليمون نحطوها فوق النار، كي تبدا تغلي نحسب لها 10 دقائق ونحيها. كي نحيوها من النار نحيو شريحة الليمون باش ما تطلقش المرورية في الشربات. نضيف لها 2 معالق كبار عسل، هذه اختياريه، اللي ما يحبش يزيدهم ما يزيدهمش، اللي يحب ريحه المزهر في البسبوسه يزيد لها 2 معالق حتى 3 معالق مزهر في الشربات. نحطها في الفريجيدير باش تبرد. نديرو حبه بيض، قشور الليمون، فانيلا، رشه ملح، نصف كاس سكر، دائما تاع الكاس هو 220 مليلتر. نخلطوا البيض والسكر مليح حتى وين يتضاعف الحجم ويولي الخليط ابيض. نخدموا بهذه الطريقه نميل الريسيبيون على جهه كي تكون كميه البيض قليله باش تساعدنا في العمليه. كي نخلطوا نضيفوا كاس الا ربع زيت. ندخل الزيت مليح في الخليط، نبقى نخلط فيه حق دقيقه. نزيدو كاس ماء عادي. كي نضيفو الماء في الكيكات ولا في البسبوسه مش اقتصاد ولا تقشف، نديروه باش تجي الكيكه ولا البسبوسه خفيفه. هذا هو السر اللي تخلي الكيكه ولا البسبوسه تجي خفيفه. نزيدو 2 مغارف كبار تاع اكل معجون تاع المشماش. نزيد نخلط الخليط. هنا استعملت انايا سميد متوسط. اول مرحله درت 2 كيسان. السميد اللي استعملته متوسط، هذاك اللي نديروه في المقروط. 2 ساشي لوفور، يعني ما يعادل 20 غرام من الخميره. نخلطهم. دوك نزيد نص كاس تاع سميد. اللي ما حبش يزيد نص كاس سميد يحب يدير نص كاس كاوكاو ولا نص كاس جوز الهرد كيما يحب. انا حبيت نديرها كيما بنت زمان، يكون الخليط شويه جاري. ونغطيه نخليه يرتاح 5 دقائق. بعد ما فاتت 5 دقائق الخليط تشرب ولا ثقيل نوعا ما. السنيوه اللي نخدمت بها هي 30 على 25 سنتيمتر. دهنتها بالزيت ورشيتها بالسميد. نفرغ الخليط في السنيوه. نسوي سطح البسبوسه. انا يكون الفرن ساخن على 200 درجه. انا نخبطها قبل باش نخرج منها الهواء. كما قلت لكم الفرن يكون شاعل على 200 درجه، يكون مسخن مسبقا. نطيبوها من تحت كي يحمروا الجوانب، نشعلوها من الفوق. كي خرجتها سخونه لازم هي تكون سخونه والشربات يكون بارد. نشربها. انا دت لي كل الكميه. نخليوها تبرد قبل ما نزينها ونقطعها. للامانه انا خليتها غير ساعه باش نكمل الفيديو. درت لها 2 مغارف تاع المعجون
ابغيكو. نمسح الوجه البسبوسه كامل. والتزيين اختياري، يحب انا درت الكاوكاو، كان اللي يحب يدير جوز الهند يحب يخليها هكذاك، وكل واحد يقطعها كما يحب. انا قطعتها مرصوات مربعات، كان يحب يقطعهم مثلثات مقروطات، يحب يديرهم مرصوات صغار. مم هذه تقدري تعتمديها كمشروع للمقاهي، هذه تحسبيها 4000 للحبة. خرجت ما شاء الله، جات مشربة معسلة، والله تجربة الوصفة تستاهل التجربة. نتمنى تجربوها وتنال إعجابكم. للأمانة فقط الملاحظة اللي نقدر نديرها على البسبوسة، أنا خليتها غير ساعة باش نكمل الفيديو. نتوما من الأحسن تخليوها ساعتين 3 باش تتشرب مليح مليح وتخرج خير من هذا. ها جات تفتت وحدها مشربة للقلب. نقولكم في أمان الله في وصفة جديدة بإذن الله تعالى. السلام عليكم.